السلام عليكم، this is your boy Big Reaction. رجعنا لكم ولاد ب réaction جديدة كالعادة والعواد من série كلاي بي بي جي المتواصله. titre هذا باختياركم انتم الولاد، كالعادة والعواد انتم اللي اخترتوه. قريت برشا commentaire ات، برشا طالبينه كلاي بي بي جي شيلونا titre 2014. donc اقل حاجه عنده 9 سنين كاملين. let's go نشوف شنو الفوضى مع بعضنا. يا معلم، 2014 عندها 9 سنين الولاد. يو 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 يو، وش تجري الدنيا يا صحيبي، وش تجري الدنيا. sinon الولاد normalement clip officiel، qualité مش هي، خاطر ماهوش في ال chaîne نتاعو. ماكم تعرفوا وقتها في ال chaîne نتاعو تفسخت، اما هذا ما يمنعش. let's go نشوفوا شنو هي الفوضى مع بعضنا، نفهموا العملية بالكدا بالكدا ونشوفوا. يلا. Nigga, what's up? شيلونا. مازال صغير الولاد، تحسوا مازال صغير. شيلونا شيلونا. السلطة فتاتي تريد اللقم اللاتي عاصية بيطة وتخرى لي فيه كتواتي ولد لا أنتمي مستقل. هكا تبدا، هكا تبدا صاحبي، هكا تبدا. اسيا بيت تخرى لي فيك تواتي صحيبي. راو والله كلاي الولاد اقبح rappeur شفته في تاريخ تونس، لا اكثر لا اقل. خلي يومي مماتي أصحاب الكراسي لن تنعم بسكاتي. تونس حضر أعضاء السلطة فيها يجففوا، صارت الشواذ عليها تصففوا، طاغين علينا ردعوهم ما حبوا يخففوا، نيك القانون نعيشوا رجال و jamais نخففوا. نيك القانون نعيشوا رجال و jamais نخففوا. صاحبي ضد ال système، كلي بالرسمي بقلبه رب. والله اقسم بالله كلي ما يخليهاش في قلبه من الاخر، tout simplement الولاد. حتى déjà قال لك جماعة الكراسي ما كنتش تلقاو صمتي، فهمت؟ مانيش ساكت صاحبي. ال système فلنطح علينا ستنطح، حومنا ما تنقرأ تريد أن تنجح، كل الوزراء الحكومة والأعضاء المعارضة والتكنوخرا واللي علينا يفركح، برشا ظلم قمعة حين يا ربي العن هذا البلاد فيه الحلال حرام شرعا، وينو حقك تو يا تفرج تفرج بالله، شفتوا كعبة ال low kick صحيبي صحيب، براس امك تفرج، براس امك. يا ربي العن هذا البلاد فيه الحلال حرام شرعا، وينو يا عمي كيري وبتشاكي عطاه في فمعته صاحبي. اما ليه رام يحميو في الشعب. oui oui، انا نقول لك oui. حقك تو يا شعبية تقو قتلوا كون جو والحنشة زادت فرعا، سلطة قطرية عهر عزوزة بالجمعة من الغنوش حفظ دروسة، بدك قاعدة تبيع عندك بهم بصوا في اللوزة، لا أريد تونسيان أريد نكاح شيخ موسى، جيبوا تعزيزات الكل. شيلونا. قلب الشعب تعبى غل. شيلونا. التأسيس ما لا دبر. شيلونا. نكتب دستور للخلف الدر. شيلونا. حتى بالدستور صح. جيبوا تعزيزات الكل. شيلونا. قلب الشعب تعبى غل. شيلونا. التأسيس ما لا دبر. شيلونا. نكتب دستور للخلف الدر. كل يوم نزال في بلاد الرجلة فعل الفكرة تتحاكم تتشال، حط في قلبه. باز باز باز، من غير ما تكسر راسك برك، حط في قلبه. على التصت يتحشنا في الابيان فوق التحليل ولا احناش علينا غلبو. عزيز قضية ثورة خويا مش قضية سطلة، قضية هضم حق شهدائنا المقتلة، قضية زوبنا اللي التوا على الخدمة معطلة، قضية رجال تحارب في جرة ومشتلة، شعب كله قيود شايل حريته في تابوت، كلمة الحق من قانونهم مفسوخة، بالسيف يوصل للصوت في ال civil ولا مربوط، هون الفكرة لن تموت ابدا يا نوخة. ماهيش ميتة باز، مش باش تموت الفكرة الولاد، باز ماهيش باش تموت مع كلاي ظاهرة، ماهيش باش تموت، يعني ماهوش يسكت لحد، فهمت الفازة كيفاش؟ كلي من الاخر باش يوصل صوته، باش يعلمك بالموضوع، فهمتني ولا؟ باش يقول لك راني باش نقعد ضد ال système لبقية عمري tout simplement. تحب تتبعني مرحبا، تحب تسمعني مرحبا، ما تحبش برا ربي معاك، خفف هز طحينك ما يقلقش. عشان نقول في زريبة مجتمع يد الخيبة، système وصع له النكبة والطوع على حقه الفركس، قطعنا مصيبة أحكامه ياسر عجيبة، اللي كل شهداء ندريبة وعشرين اللي حرق مركز، سلطة تتبسم وزا شعب نسوك النويتي، قزم تزل لزم تزل. بالله لحظة لحظة، اسمع ال beat الولاد، اسمع ال beat. والطوع على حقه الفركس، قطعنا مصيبة أحكامه ياسر عجيبة، اللي كل شهداء ندريبة وعشرين اللي حرق مركز، سلطة تتبسم وزا شعب نسوك النويتي، قزم تزل لزم تزل دموها في بيتي، لا يغتصب يا حكومة شبيك نسيتي. لا يغتصب يا حكومة شبيك نسيتي. هاني حشيتو معاكم ونستنى في ربطيتي. قالها لك في هاني حشيتها معاكم ونستنى في ربطيتي، تحب تهزني ما يقلقنيش. الشجاعة اللي عنده الولاد بحسب رأيك باش هي موجودة من قبل في قلبه، ما خاطر بالرسمي يعرف فما جيش وراه مش يفدلك، فهمت كيفاش؟ ويعرف اللي يعمل فيه صحيح، هذاك اللي لازمني نعرف. نستنى في ربطيتي. شيلونا شيلونا. نجيبو تعزيزات الكل. شيلونا. تفرج مشطة برجولية صحيب الوقت هذاك مش عادي جملة والله قسما بالله، اما ظهرت الحقيقة فهمت، والتوا فهمتني مخبية وملاهينا بحاجات اخرين، مازالت نفس ال système نفس كل شيء صاحبي، ما تبدل شيء، مازلنا عايشين في الهم، مازلنا يحبونا فقارة، يحبونا مهمومين صاحبي، لازمنا نعيشوا هكاكا من الاخر tout simplement، خاطر ما يساعدهمش شكون واصل من تونس، وما يساعدهمش يعني عباد هكا تحب سواء jeunes ولا حتى كبار، يعني تحب تمشرع، تحب تعمل فلوس، تحب تخرج من ال cycle de vie اللي عايشين فيه في تونس، ما يساعدهم، لازمك تعيش سكر فمك، حياتك كل تعديها في القروضات، تخلص في الدولة، تخلص في التاكسوات، تسكر فمك، ما عندك وين توصل. قلب الشعب تعبى غل، شيلونا. التأسيس ما لا تضر، شيلونا. لكن دستور للخلف الدر، شيلونا. جيبوا تعزيزات الكل، شيلونا. قلب الشعب تعبى غل، شيلونا. التأسيس ما لا تضر، شيلونا. لكن دستور للخلف الدر، شيلونا. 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 حتى من الفرخ الصغير هكاك كنا مع بعضنا في اللغة هذيا صح. شيلونا. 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 شدوا رواحكم وسايبوا ولاد الشعب. وهكا نكونوا كملنا réaction كلاي بي بي جي تشيلونا. الاولاد كيف ما قلت لكم كلاي من قبل يحارب في ال système، مش من تو، قعد يحارب في ال système وقعد يتقبح في ال système ويسب في ال système، وعنده الحق وعنده جيش وراه، وما سكتش، ما تعبش، ما فلقطش مهما يصير، رغم اللي دخلوه 3 مرات للحبس، اما هذا ما يمنعش، ماهوش باش يسكت، خاطر يعرف اللي بالرسمي كان هو ما يتكلمش حد ما باش يتكلم، واكثريه العباد اللي عندها صوت اللي تنجم توصل للشعب ولل jeunes لا هي في خرم اخر، لا هي تشطح ولا هي تسكت ولا هي بيدا ما تحبش تحكي في الموضوع هذاك، ما يساعدهاش. كلاي جي قال لك ليه صاحبي هيك، علاش لازمك تحترمه بالصيف عليك tout simplement. Sinon الاولاد هكا كنا كملنا réaction كلاي بي بي جي تشيلونا titre 2014، عنده 9 سنين كاملين، 9 سنين كاملين الاولاد عايشين في الهم عايشين في الدولة كيف ما هي، ما تبدل شيء، عملنا ثورة وما تبدل شيء كيف كيف، فهمتني ولا؟ بشوية بشوية ركبوا هنا اللي عندنا حرية تعبير وحريه تعبير، وبعديك اطلع بشوية بشوية هم باش يرجعونا اللي تتكلم تلقى روحك في الحبس، فهمتني ولا؟ و déjà بدات تصير الحاجات هذيا بشوية بشوية. Donc الاولاد تونس باش تقعد حياتها كل تونس لازم تتردم وتعاود من الاول جديد باش لعل وعسى ترجع وتولي كيما العباد الكل، فهمتني ولا؟ للاسف الشديد هيك الواقع اللي نعيشوا فيه الاولاد، الله غالب، اما هذا ما يمنعش عنا كيما رابورات كيما كلاي ما يسكتش، فهمتني ولا؟ وبصفتي انا الرياكتي لازمني كيف كيف ما نسكتش، لعل تتبدل حاجة رغم اللي صعيب شوية، صعيب برشا مش شوية، فهمتني ولا؟ ما هذا ما يمنعش عندك حاجة قولها ما تسكتش، فهمتني كيفاش؟ ان شاء الله تكون عجبتكم réaction ولاد، ان شاء الله تكون عجبتكم خدمتنا، نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. ما تنساوش ارائكم، كومنتارياتكم، دنيتكم، اجواءكم، ال subscribe نتاعكم خاصة. مرحبا بكم في الانستغرام بيجي مطر رياكشن 22 minuscule، مرحبا بكم لهنا والغادي وفي كل بلاصة الاولاد، نتقابلوا في اقرب وقت ممكن. Peace and love.